هنبدأ محاضرتنا الرابعة عن الإدارة الاستراتيجية. هنخرج من المحاضرة وإحنا عندنا فكرة عن تعريف الإدارة الاستراتيجية وفهمنا للتخطيط الاستراتيجي كجزء منها، وإحنا قادرين نحدد عمليات وعناصر الإدارة في المؤسسات العامة، وإحنا قادرين نعرف الفرق بين الإدارة والحكم في المؤسسات العامة. هنبدأ بسؤال: ما هي الإدارة؟ الإدارة من منظور التعريف اللغوي في القاموس بنلاقيها إن هي بتعني إدارة شيء، معناها التحكم فيه أو التعامل معاه أو تناول هذا الشيء بشيء من المهارة للوصول لغرض معين أو لهدف معين. طبعا نقدر نطبق المفهوم ده على عمليات الإدارة للمؤسسات ونتصور هو ماشي إزاي. في تعريف آخر من منظور النوع الاجتماعي، وهو في الحقيقة جاي من تحليل الكلمة الإنجليزية للإدارة أو ليدير، مانج ممكن نبص لها إن هي مقسومة لمقطعين: مان وإيج. فمان بتشير إلى الرجل، وإيج بتشير إلى السن. فالتساؤل: هل المجتمعات الغربية اللي هي نضجت مؤخرا فيما يخص النوع الاجتماعي بتطرح ان الإدارة هي مقصورة على الرجال، وخاصة الرجال كبار السن؟ ده مجرد طبعا يعني طرح طريف. غرضنا منه هو ان احنا نقول هو فين النوع الاجتماعي من الإدارة، بمعنى هل السيدات قادرات ان هم يوصلوا للمناصب الإدارية العليا بنفس العدالة ولا لا؟ كمان ممكن نبص لتعريف الإدارة من منظور مؤسسي ونسأل سؤال: هو هل الإدارة تعني المدير؟ بمعنى آخر، هل الإدارة معتمدة على شخص المدير وأسلوبه في الإدارة بشكل كامل؟ ولا الإدارة المفروض تكون عملية مؤسسية لها قواعد بتضبطها لا تختلف باختلاف شخص المدير؟ ولا في الواقع الإدارة هي خليط بين الاتنين، بمعنى أن هي بتتأثر بالمهارات الشخصية واتجاهات الأفراد القائمين على الإدارة، ولكن في نفس الوقت لازم يكون في حد أدنى من القواعد اللي بتضبط عملية الإدارة. السؤال اللي بعد كده: طب هو احنا بندير ايه في المؤسسات؟ ما هي عناصر الإدارة؟ هنجد ان إدارة أي مؤسسة بتتعامل مع البشر، سواء كانوا في شكل عاملين أو موظفين، موردين، فنيين، إداريين، ما إلى آخره. تتعامل مع إدارة موارد مادية أخرى زي المعدات والتجهيزات وما إلى آخره. بتتعامل مع إدارة الوقت في شكل مواعيد تسليم أو في شكل أطر زمنية يجب الالتزام بيها. بتتعامل مع النتائج والأهداف من خلال مؤشرات تحقق. وبتتعامل مع إدارة العلاقات، سواء التعاقدية، القانونية، أو حتى الإنسانية، العلاقات الداخلية داخل المؤسسة أو العلاقات الخارجية. في الحقيقة تعقد عملية الإدارة للمؤسسات العامة بتيجي من أن إدارة المؤسسة مش بتتعامل مع كل عنصر من عناصر الإدارة دهون على حدة، ولكن بتتعامل كمان مع تفاعلات العناصر دهيا مع بعضها البعض، زي مثلا النتائج والوقت أو الموارد والعلاقات وغيرها. وبالتالي بتحتاج المؤسسات لرؤية واضحة تديها يعني اتجاه كيف تتعامل مع عناصر الإدارة، وهو ده اللي بتوفره الإدارة الاستراتيجية زي ما هنشوف. الإدارة كمان بتتعامل مع العناصر اللي احنا ذكرناها دي من خلال عمليات للتخطيط واتخاذ القرارات، عمليات لتعبئة الموارد، عمليات لإدارة الوقت والنتائج، وعمليات للمتابعة والتقييم، عمليات للتوثيق ونشر المعلومات، وهكذا كتير من العمليات. برضو تعقد عملية الإدارة جاي من إن إدارة مجمل العمليات دهيا مع بعضها في نفس الوقت. ده بيحط على إدارة المؤسسات العامة عبء
وضع أولويات لتنظيم فعالياتها، وده برضو اللي الإدارة الاستراتيجية بتقدر إن هي تقدمه. ده بينقلنا لتعريف الإدارة الاستراتيجية. الإدارة الاستراتيجية هي محاولة الوصول بالمؤسسة لأهداف استراتيجية تم وضعها في إطار عملية للتخطيط الاستراتيجي. هي عملية تكتيكية ذكية وانتقائية ما بتركزش غير على الأهداف الهامة، وما بتغرقش في تفاصيل القرارات اللانهائية اليومية الصغيرة، بتتركها لإدارة العمليات، وبتركز على الآثار والنتائج اللي مرجو أن توصل لها المؤسسة. عشان نفهم الإدارة الاستراتيجية بشكل أعمق محتاجين نفهم الفرق بين الإدارة والحكم، بس خلينا كمان نقول المصطلح اللي باللغة الإنجليزية، لأن في نوعين من الإدارة ليهم مصطلحين مختلفين. الإدارة بمعنى الادمنستريشن هي تنظيم وظائف وموارد المؤسسة في إطار قانوني تنظيمي، زي مثلا اللوائح المالية أو نظام العاملين أو غيرها. فهنا الادمنستريشن بتمثل الجانب الإجرائي المنتظم من عملية الإدارة، والغير متغير بتغير مين الموجود في مقعد القيادة في الإدارة. ولكن في نفس الوقت لما بنتكلم على الإدارة بمعنى الحكم أو الجوفرنس، هنا بنتكلم على إدارة علاقات ومكونات المؤسسة في إطار آليات اتخاذ القرار. بنركز بشكل أساسي كيف يتم اتخاذ القرارات في المؤسسة. الإدارة الاستراتيجية زي بالضبط التخطيط الاستراتيجي، المؤسسات العامة في أشد الحاجة إليها. في حاجة إليها لأن هي قادرة أن هي تمثل استجابة جيدة للبيئة المتغيرة المحيطة بها، والوصول لنتائج مثلى في هذا الإطار المتغير. كمان لأن هي بتدي مساحة للإبداع، وبتتطلب عمل الفريق، وبتعمل روح من دمج العاملين على كافة مستوياتهم، مش بس الإدارة مش بس الإدارة العليا في عمليات الإدارة. الإدارة الاستراتيجية كإطار أشمل للتخطيط الاستراتيجي مناسبة جدا للمؤسسات العامة، خاصة في الوقت الراهن ده، لأن هي بتساعد المؤسسات العامة إن هي تستجيب بشكل أفضل لبيئات متغيرة ولظروف عامة دائمة التغير. الإدارة الاستراتيجية بتتطلب مساحة للإبداع وحلول مبتكرة، وبتتطلب عمل جماعي وتغذية روح الفريق وبناء الثقة بين الأطراف داخل المؤسسة وداخل المؤسسة وخارجها، وكل دي عناصر بتؤدي إلى نجاح المؤسسات العامة وتحقيقها لأهدافها.